وضعها في كرتون ودفنها وهي حية، وأطلق عليها الرصاص المشل للحركة من قبل حبيبها، ودفنها بدم بارد، وخلصت نفسها بخاتمها. مرحبا، شلونكم؟ واهلا وسهلا بكم بقصة جديدة. يلا نعرف تفاصيل القصة وكيف استطاعت أن تخلص نفسها بالخاتم. أغلقت المحاكم البريطانية الستار مؤخرا على إحدى جرائم القتل الغريبة التي حاول فيها بريطاني دفن خطيبته على قيد الحياة بدافع الملل، حيث تم الاعتراف بارتكاب جريمته وبمحاولة قتل خطيبته مايكلينا. كان عمرها 27 عاما، وحكم عليه بالسجن لمدة 20 عاما على الرغم من محاولة الدفاع على أنها محاول لإخافتها وتهديدها وليس للقضاء عليها، وهو ما شكل صدمة كبيرة للرأي العام الذي رفض الاقتناع بالمبررات، والدفاع طلبوا بالإقصاص عادل. تعود واقع الجريمة إلى إحدى الليالي عندما شل كاسبر زاك خطيبته بمسدس صاعق في منزلهم شمال إنجلترا، ثم قيدها وسد فمها بشريط لاصق، ثم وضعها في صندوق من كرتون ودفنها في الغابة القريبة من منزله. يبدو أنه اختار لهذه الطريقة الموت البطيء لها. بعد فترة استعادت مايكلينا أعصابها التي أصيبت بالشلل بسبب الصدمة، وعملت على إيجاد أفضل طريقة للخروج من مأزقها، خاصة مع الأكسجين الذي بدأ ينفذ. وأجلت قرارها بالمقاومة حتى تحركت آثار أقدام بعيدا عنها وعن مكان الجريمة التي نفذها بأعصاب باردة وبلا رحمة. لنعرف كيف بدأ ارتباطهما قبل الجريمة. قبل 6 سنوات ذهبا في رحلة سياحية، وبعد فترة وجيزة من إعلان خطبتهما انتقلوا إلى بريطانيا. كان يعمل مدربا للياقة البدنية في صالة رياضية، وعملت هي في الخياطة الملابس، وسارت الأمور بهدوء حتى أنجبت ابنهما. وبعد ذلك بدأت المشاكل تتصاعد تدريجيا بينهما بسبب غريب جدا. لم يكن كاسبر مقتنعا بالإنجاب الأطفال، ولم يكن مستعدا لتحمل مسؤولية طفل، لذلك بدأ في إثارة المشاكل، متهما إياها بأنها أصبحت سمينة، وأنها لم تكن جميلة كما كانت في السابق، وأنه شاهد فتيات جميلات نحيفات يتدربن في صالة الرياضية، مما دفعها إلى ممارسة الرياضة لاستعادة الوزن والقوام النحيف. ومع ذلك كان كاسبر مصمما على التخلص منها إلى الأبد، وليس فقط إنهاء علاقتهما، واستخدم صديقه الذي شل حركتها بمسدس صاعق صوب نحو عنقها مرتين متتاليتين لتسقط فاقدة الوعي، ثم قام بلف قدميها بشريط لاصق، ثم وضعها في صندوق كرتوني كبير وتركها جانبا حتى لم يلاحظ أنها استعادت وعيها، ورأته يتخلص من أغراضها الشخصية وملابسها في حقائب كبيرة، ويطلب من صديقه بإخراجهن من المنزل. تضيف إلى قصتها: لقد شعرت بالرعب عندما أدركت أنه سيقتلني ويتخلص مني، وكنت أعتقد في البداية أنها مسحة، لذلك عملت على جعله يعتقد أنني فاقدة الوعي حتى أخذوني إلى صندوق السيارة، وقد أخذني إلى مسافة قريبة إلى الغابة بالقرب من المنزل، وهناك حفروا وألقوا الصندوق الذي وضعوني فيه، ثم رموا علي التراب والأوساخ، ثم وضعوا جذع الشجرة ضخما على المكان حتى لا يستطيع أحد رؤية المكان. وتقول: توقف ذهني للحظة للتفكير، لا أعرف ماذا أفعل، حتى فكرت نحو استخدام خاتمي لقص الشريط اللاصق وتحرير قدمي وذراعي كبداية تحرير نفسي الذي شعرت بأنه كان يضيق كل ثانية. وتخيل شعور أنها مدفونة على قيد الحياة. بعد عدة محاولات نجحت في الخروج من الصندوق، ولا يزال يتعين عليها مواجهة التحدي وهو التراب الواقع على رأسها. وقالت: لقد خنقني، وعملت بسرعة لإخراج رأسي من الحفرة بحثا عن مساعدة، وحاولت الصراخ طلبا للمساعدة، لكن الوقت كان متأخرا ولم تنجح المحاولة. بعد لحظات أدركت أني كنت وحيدة في الغابة، وأنه كان علي مواصلة بمفردي لإنقاذ نفسي. وعلى الرغم من التعب الشديد تمكنت من تحرير نفسي، وبعد ذلك اضطريت إلى المشي إلى عدة كيلومترات قبل أن أجد السيارة تأخذني إلى مركز
الشرطة. بعد اعتقاله اكتشفت الشرطة أنه استولى على أرصدة بنك مايكلينا بعد أقل من ساعة من دفنها حية في الغابة، وتم تقديمه للمحاكمة وسط دهشة العائلة والأصدقاء. رفض المدعي العام رفض التصنيف الأصلي للجريمة على أنها محاولة للتهديد، وادعى أنها كانت محاولة قتل، مشيرا إلى أن كاسبر كان على دراية كافية بعواقب لدفنها وهي حية، والموت أمر لا مفر منه بسبب نقص الأكسجين. وقال إننا نواجه قضية غريبة على الإطلاق، شخص يرتكب جريمة قتل بدافع الملل وكذلك التنمر عليها، لم يكن بإمكانه سوى الانفصال عنها ولا يتخلص منها ويقتلها وهي حية وبهذه الطريقة. بعد جلسات استماع استمرت 3 أسابيع حكم عليه بالسجن 20 عاما، فيما تمت تبرئة صديقه من تهمة القتل مع سبق الإصرار رغم إدانته بجريمة القتل العمد. وعلقت والدة مايكلينا على الحادثة قائلة: كانت لدي شكوك ضده منذ البداية، لم أقبل هذه الخطوة مطلقا، لقد كان مدللا وغير مسؤول، لكني لم أكن أتخيل أبد أن الأمور كانت بهذا السوء. أما مايكلينا التي خضعت لعلاج نفسي خاص يساعدها على تجاوز محنتها، فقالت: الكوابيس تهاجمني دائما وأتخيل أن كاسبر على وشك أن يقتلني، أتمنى أن يأخذ عقابه ولا تتكرر هذه المأساة مع أي سيدة أخرى. أمر فظيع أن تواجه موتك على يد الأشخاص الذين كانوا مكان ثقتك وحبك. وبس لنا نوصل لنهاية الحلقة، أتمنى تكون عجبتكم، والتقيكم بقصة جديدة ومع السلامة.